سميتو وانا عندي لكم اليوم واحد الحاجه عجبتكم بزاف ممكن نهضر عليكم بزاف ونشكركم بزاف وتخلي ما تبقاش تخدموا بزاف في النيجاتيف تمشيو غير بوزيتيف وهو كيفاش ممكن تخدم بلا ما تخرج من لا زون دو كونفور وبلا ما تقلب على الموتيفاسيون على التخدم مزيان فريمون اللي شفنا في هاد لي زاني اللي دوزو مع فهذا بزاف الناس فين كانوا واحد يعني واحد الحاجه كتحكماتو شي شويه اللي كيقولوا خصك تخرج من لا زون دو كونفور لا تخدم الوغ تخرج من لا زون دو كونفور حيت دابا بحال هي هاد البلاصه هادي فين ما كتمشي تخرج منها واحد السيك شاد السلطه كيردك شحال الناس تبعتي كيردك بحال كتهضر مثلا مع شي واحد كتقول له غادي تجي تاخذ لا بارول بوبليك يعني واحد المثال غادي تاخذ الكلمه قدام الناس ويمكن اكثر من 75% ديال الناس خلعت حياتهم هي يهضر قدام الناس هو ما عندوش رابطه وكيفاش كدير شحال زعما واحد دابا ولكن كنا كنديرو بزاف غيسير كيما انا درتها انت غديرها كيما وصلت انت توصل غير سير ما تخافش انا معاك على حداك وكتبقى تموتيفيه فوالا كتموتيفيه في الخوا الوغ بدات يدير لك خاطرك مره جوج ثلاثه واحد النهار ما قدرش يبقى يجي يهضر قدام البوبليك علاش باسكو ما عطيناش شنو خصو باش ما عطيناش شنو ان فيت كيفاش ممكن تنجح بلا ما تخرج من لا زون دو كونفور هي غادي تكبر ديك لا زون دو كونفور كيفاش غتكبر ديك لا زون دو كونفور ما يبقاش يجيك مثلا خدينا المثال ديال تهضر قدام الناس كان كيخلعك هي غاديفلوبي لي كومبيتونس دونك كلمه السر هنا هي الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس غاديفلوبي لي كومبيتونس ما تبقاش تقلب على الموتيفاسيون علاش الا جينا خصنا نعطيك الموتيفاسيون باش عاد تخدم الا مشيت مشات الموتيفاسيون الا عطيتك لي كومبيتونس واخا مشي تبقى معاك لي كومبيتونس فهمتوني شنو نقول دونك فوالا هذه اون كلي وبدات الكلي الاولى ديالها هي يعني الخطوه الاولى ديالها العمليه هي لا بريز دو نوت هي تبقى تاخذ دي نوت وبدات هذه الا كان عندي شي سر غيكون هو هذا يعني في لاجوندا ديالي عندي لا ليست دو كونتاكت مع الجهه لا بريز دو نوت فين ما كنسمع شي حاجه فيديو انترفونسيون كل واحد منكم في هذه المده اللي دوزت هنا في الزيني بزاف كنت تعلمت منه شي حاجه ولكن علاش تعلمتها حيت كنت كناخذ دي نوت وكنراجعهم وكنولي كنأتيكلهم حتى كنبقاش عاقل هذه اللي تعلمتها كتولي ديالي بحال هاد لا ديفينيسيون مثلا ديال النيتورك ماركتينغ جو بونس ما عقلتش كاع شكون قال من هنا والكلمه اللي خديت منها هذا سي شنو كومون انا جو ديفيني السيكتور ديالنا سي واحد دو ديفلوبمون بيرسونيل كتعرفوا شحال الناس اللي كيقلبوا على توسكي كوتشي ديال ديفلوبمون بيرسونيل حنا اون ا دودون انتيغري فابور اي براتيك في اون ايكول دي زافير كونكريت تعلمت لي زافير ولكن لي زافير اللي تعلمتهم مع فورايفر سي اوتر شوز علاش باسكو عندي ديك لا شونس ديال ديما فرصه ثانيه عندي ديما اون دوزيام شونس على العكس لا كنت بدات واحد التري جون اونتربرونور مع في 2003 ولا 2004 وكتدخل ما عمري ما كنت نفكر في اونتربرونيا الوغ هنا عندي ديما اون دوزيام شونس اللي كتخلصك باش تتعلم تشوف واحد لاكتيفيتي اللي كتخلص باش تعلم فيها شكون هذا اللي لي اف بي او اللي معنا ولا خداو لا ريكونيسونس ديالهم لي نوفو اف بي او عفاكم هزو يديكم تفاعلوا معايا كتها اي لي زوطر غنكون تصفقوا عليهم باسكو داروا واحد الفوندغادي اونكور اكثر من 90% الناس اللي بروبوزيت عليهم لافير اكثر من 90% فين فشلوا في الخطوه الاولى انه يبداو باقي ما فهمش خصو يعني تمشي لو روبير اللي دوكتور خصو تيفهم كلشي على البدا الوغ كو لابرونتيساج كاين دو كتعلم سون ان تيران فيرتيل واحد التيران واجد يعني واجد بزاف راه شفتو اللي شافوا لي فيديو ديال الغالي ديال ستوكهولم ماشي تيران واجد دابا زعما غير حط صبعك راه غتعطي شي حاجه هاد الموجه اللي جايه ديال فورايفر اون فون بارلي tout à l'heure ou l'investissement déjà fait. Alors encore mais qu'est-ce qu'on a des grands entrepreneurs où كتقول له voilà tu peux atteindre ça كذا معك بيزنس بلان ها بيزنس بلان شنو كيف تربح كتجي غريبه كيفاش يمكن يربح يعني avec un peu de temps bien sûr 2-3 ans un entrepreneur qui est raisonné 2-3 ans ممكن تربح ce qu'on gagne un petit investissement mais l'investissement déjà fait. Forever investir des milliards et encore حاجه اخرى مهمه كتخدموا فلوس دي ماناجر ديال لي زيكيب ديالكم ديما كندعيو عليها راه هاد لا شونس ديتر في اون ايكيب كوم سا راه سي زعما سي شونس فوالا انك كتخدم فلوسهم وبليكسبيريونس ديالهم الوغ باش نرجعوا لي باز ديال لاكتيفيتي ديالنا باسكو كيما كيقول لك لو جيني لو رون سامبل
شحال ما كانت لي شوز سامبل شحال ما غادي تمشي بعيد شحال ما سامبليفيتيها شحال ما عقدتيها شحال ما واحد يقدر يزيد القدام. الوغ لا بروميير شوز كونسومي ديجا كتكونسومي كنت كنضيع الوقت مع بزاف الناس باش نبدا نشرح ليهم دونتيفريس صابونه جبت ربلاصي مارشي ديجا كاين ديجا واجد اي تو سكو لوكس كنقول ليه انا هذا البرودوي عجبني جو بونس غير عجبتك جرب نسى لي تكنيك دو فون نعطيكم دي تكنيك اخرى هي بحال اونكور ناخذ واحد الانالوجي واش باغي تشرب باغي تشرب دابا اوكي شنو بغيتي تشرب بغيتي يعني ne pas compliquer les choses. Recommander شي حاجه هي لا باز ديال لاكتيفيتي اوسي recommander شي حاجه كديرها قبل الفوريفر كتجي الفوريفر كتبغي تعقدها خليك في لا سيمبليسيتي. Et la première compétence vers se développer c'est la prospection. Il y a la prospection. Alors, ils ont une activité, la prospection fait ça, des volets, mais où le volet en gros, il y a inviter les gens, تعرف les gens. Peut-être que ça va aller chez événement familial ou là, mais tu compliques pas les choses, خليك toujours la simplicité. Ils disent oui, il faut avoir l'intérêt de prospecter ou ta offreur, حيتلك تمني finir la douleur. Et la douleur tu es attaché émotionnellement au résultat, on va voir ça tout à l'heure. Et la quatrième chose, où il y a مهم بزاف, c'est-à-dire pilier في l'activité, هي كنخدموا على كنعطي l'exemple. L'équipe ديالي مهما كدير داكشي اللي كنقول لها دير, كدير داكشي اللي كيشوف اللي كندير. متفق معايا؟ دونك انت هو لو بروميير اكزومبل, انت هو لو بروميير موتيفاتور و ديموتيفاتور في l'équipe ديالك. حيت بين كتجي لا موتيفاسيون بين الا ما درتيش انيماتور ما غاديوش انيماتور, ما درتيش ماناجر ما غاديوش ماناجر, اكسيتيرا. الوغ دابا غادي نطلب منكم فريمون تبقاو كوم سا ساكتين شي شويه وغادي تحسبوا معايا حتى غيكون بلا حوارات ثنائيه بلا ما تقول لا ريبونس اللي ياك غتحسبوا معايا واحد ليكيب بويض اللي غيديروا واحد لي باس غيباسيو بيان سون كور دو باسكيت داكور. غتحسبوا ليكيب البيضاء شنو ليكيب اللي دار صافي داكور. غتحسبوا على دير لي باس اللي بيناتهم وفي الاخر اون فابور داكور. تروح ما يهضر مع الاخر كاين شي مقيد. Alors, واحد جوج ثلاثة ça commence. حسبوا لي لي باس ديال ليكيب ديال الرياض. C'est bon. شكون اللي لقى 13 الباس؟ 13 الباس. شكون اللي لقى 14؟ بون. شكون اللي لقى 15؟ شكون اللي لقى 16؟ أو. Alors, si vous voulez نعاودو عندكم فرصة ثانية, d'accord. Il y a plus de succès que la concentration. Tu veux la concentration, je suis là. Voilà, donc il faut concentrer. Alors, on rigole. Voilà, voilà. شكون اللي لقى نتيجة مختلفة هاد المرة؟ شكون اللي لقى نتيجة؟ شكون اللي هاد المرة لقى 16؟ شكون اللي لقى 12؟ اش لقى 12؟ 19 15 واخا عاود يقولش. شكون اللي شاف شي حاجة بشكل واحد جوج ثلاثة أربعة ميم با ربع لاصال؟ شكون اللي شاف غوريلا؟ شكون غوريلا؟ صافي شكون كنت غادي نخافو بلاتي عاود هو شكون
قاعد لاصال شاف هذا الوليد بورتون باينه وخدات وقتها شو بغيت ندوز في هذا الميساج en fait c'est ce qui se passe ni que tu sois attaché émotionnellement aux résultats mais que tu خدام وباغي الريزولتا دابا alors que peut-être واحد السولاجمون انا كان عندي في الديفلوبمون ديال الاكتيفيتي منين وليت كنركز على الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس وكان الريزولتا نتيق نؤمن وعندي اليقين انه جاي باسكو يعني جو ديفلوب لي فيسك ديالي جو ديفلوب لي كومبيتونس ديالي لدرجه ديك الهوس اللي كيكون مثلا بزاف ويلا هاد الاكتيفيتي ما بقاتش ويلا وقع ولا j'ai les compétences. Ça ne fait pas peur. Des compétences, il faut des compétences qui font بزاف د الحاجات اخرى في حياتك ما تبقاش فوكس غير على داك اتاشي ايموسيونيل ريزولتا واللي كيخليك هادشي هاد الغوريلا هاد الغوريلا هي كتجسد بزاف د الحاجات بزاف د المرات تو راب دي بيرسون اللي عندهم ان بوتونسيال باسكو كتكون فوكس مع فوالا دي ديستراكسيون كتكون فوكس مع نوتيفيكاسيون واتساب ما كتعطيش لاكتيفيتي الحق ديالها انها ملي نعطيها لي زور دو ترافاي ديالها غادي نخدمها بور فير بريف تيقول لك في لا جورني ايماجين كتكون عندك اكثر من العقل ديالك كيسوق اكثر من 400 مليار دانفورماسيون 400 مليار دانفورماسيون شحال وكتفيلتريهم شحال كتحتفظ بشحال من انفورماسيون كتحتفظ 2000 وشنو هذاك اللي كتحتفظ داكشي اللي تنبروغرامي عليه دونك شنو هي باش تشوف هاد الغوريلا هي باش تولي كتعلم كتشوف داكشي اللي شتيش اللي بيتيت ملي كتسمع دي تيمونياج ديال دي جون سي بروبو داروا لو شومان وعارف شنو خصك دير سي سان تبعهم الوغ بور فير فيت انكور واحد المساله اللي مهمه تعلمتها هي دو توشي لا موتيفاسيون ديال الواحد هي برك على تبارك الله كيقولوا à travers les couleurs. La formation, on a eu le grand après des mathematiques. Tu veux qu'il y ait des types de personnes, il y a des couleurs, les jaunes, bleus, rouges, verts. Je connais les jaunes. Je connais qu'il y a déjà de la formation. Les managers, oui. Alors, les jaunes, les gens qui sont sociaux, qui regardent la soirée, qui ont خاصهم العرض عليك في الدار تاكل هذه وتاكل هذه ولا ما تجيش من هذيك تبقى في الحال هو الناس اللي كتفرج في شي فيلم كتلقاه كيبكي انت كتقول mais les gens qui étaient comme ça. Les bleus, moi, donc, les qui sont le bon moi, donc, les اللي هم في الفات هو اللي كتلقى اكثر زيد هو اللي كتلقى كيتكت هو اللي كتلقى كيبغي ياخذ لا بارول بوبليك لي فيغ مهم يكون معنا دي فيغ كتلقى جينيرالمون دي فيغ هما دوك لي جون كيكونوا معزولين يعني فيرمي انتروفيرتي كيلقى بزاف عزيز عليه كيبقى يدير في الحياه وعزيز عليه يبحث ويقرب ريشيرش وعنده لي ريبونس لكلشي مشكلته ساك لي فوا كتقول كيعرف كلشي بالجوجل في كلشي ولكن اي لي روج هما لي جون اللي peut-être في لاكتيفيتات ولا كيما كيبغيو الفلوس بزاف واللي كتقول له في هاد لاكتيفيتي غتربح 50000 درهم تقول صافي اون لي راب كوم سا الوغ كومون توشي هاد لي موتيفاسيون ديال كل واحد لي جون باش كنعرض عليهم باش كنبروبوزي لهم لافير كنتوشي لا موتيفاسيون اللي غتعاون الناس اخرين جيت تحضر واحد لا بريزونطاسيون بغيت يعاوني في لا ليست دونطري بغيت يشوف معايا لي كوليس بغيت كنعطيه فرصه باش يعرف لافير اترافير لا موتيفاسيون اللي غاب عليه لي بلو كتقول له غنصافرو غنحيدو غتاخد الميكرو تهضر قدام الناس مكيبغيش يطلق الميكرو كتلقاه حاضر ناضي لي فيغ الوغ لو بياج معاهم هو ان كتلقاه موجد بزاف ديال الكيسيون كتجاوب على لا كيسيون موجد 10 اخرين كتزيد تجاوب كيلقى لو فيغ احسن حاجه باش تخدمها كتخليه يقنع راسو براسو سير دير واحد لا ريشيرش هذه زوينه ما عرفتش انا مسؤول عليها وفيو كو انت جينيرالمون لي فيغ سي لي ميدسان لي انجينيور دير واحد لا ريشيرش وندير جيستيون كارني ما تعيش اي لي روج دونك من اليوم ما تبقاش تعطيهم لا كيسيون هي شحال انت بغيتي تربح وما تخلعكش انا نقول لك بغيت اكثر من داكشي اللي انت بروغرامي عليه ولا غنلاقيك مع بيرسون اللي كيفاش داكوغ وصل الميساج وي كتقدر تلقى دي جون كاميليون الوغ بوتيتر تلعب على هذيك الموتيفاسيون مي لا لقيتي فين كاين لو بوان اللي تورك عليه وراك عليه مزيان اي
واحد المساله اخرى تقول كل واحد فينا عنده ليكيب كينال، كل واحد عنده ليكيب اللي كيستحق. علاش؟ شحال من مره كيجيو عندك نا ديفلوبي لاكتيفيتي ناس اللي قدام زون فيكو سا، تجي تقول كون غير كانت ليكيب ديالي كدير بحال داكشي اللي كندير، كون غير اللي كانت ليكيب ديالي كتحرك كلها، كون راني كنمشي بين الرباط وكازا كنشد كرانكوصا، كون غير كون وكنبقى نشوف كنقول لهم ما عرفتش شكون هاد الغني اللي جا بقى لك حط لك هاد الناس هادو وحدهم يتفرجوا فيك، ما عرفتش شكون تبقى تشوف انت اللي سيليكسيون انت اللي فكرتيو. دونك مهم انه كاين واحد ليتاب سوبليمونتير من مور ما كيكون لا بيرسون ديفينا لوبجيكتيف ديالو، وهنا كاين الناس اللي عارفين لوبجيكتيف ديالهم، وي كيعرفوا لوبجيكتيف ديالهم تقريبا كلشي في بلاصه يزيدو. الوغ واحد ليكزارسيس سامبل درت لك غمض عينيك وتخيل زرافه، غمض عينيك وتخيل فيلم، تخيل لا طور ايفل، تخيل هاد الرياض، غمض عينيك وتخيل الاحلام ديالك، لي غيف ديالك، دونك زوبجيكتيف ديالك واش بان بنفس السرعه. مازال خصها شويه. اي اون فوا هاد ليكواسيون عندك 80% هي لو بوركوا ديالك، 20% كيفاش، حنا عارفين كيفاش. زيد دير مع لا بيرسون واحد ليكزارسيس اللي غيخليه يتونجاجا دون 2 3 ans. شي واحد كيبان له بحال راه كنجري على واحد تقول خصك تكون في هاد لاكتيفيتي او موان العام الاول الا بغيتي نخدمو. مي راه اون بو ريان ما تقدرش تكون شي حاجه قويه سوليد في 2 3 شهور ولا 5 شهور على الاقل لا بروميير اني. اي يعرف واحد ما له مال عليك في اي فيكساسيون دوبجيكتيف، اي اوبجيكتيف كتفيكسي كتربح شي حاجه وكتخسر شي حاجه، كتربح شي حاجه وكتخسر شي حاجه. الوغ هنا غنشوفوا مثلا هنا شنو كنربح في هاد الجهه اليمين، وهنا غنشوف شنو كنخسر. الا فيكسيت لوبجيكتيف ديالك فوالا نكون شنو غيكون peut-être on a des éléments de réponse, mais à toi aussi de voir qu'est-ce que tu vas gagner au travers de cet objectif. La liberté financière, émotionnelle, le style de vie, la reconnaissance, le respect des NES, la découverte, c'est-à-dire le diplôme disons dès que le diplôme d'expertise comptable, il y a la découverte de soi, l'estime de soi, la confiance en soi. Alors, هادشي كله شنو غتربح؟ et là c'est l'objectif. Mais واحد السؤال مهم، شنو غتربح وانت ما وصلتيش للوبجيكتيف؟ هزيتي مع 6 موان ومازال ما وصلتيش ليها. المهم انك منين غتبغي تبني على شنو ربحتي، غتكون ديجا ربحتي ان بو دو ديفلوبمون بيرسونيل، غتكون قربتي للوبجيكتيف ديالك على نهار بديتي، غتكون درتي عندك واحد ليكسبيريونس واحد الريلاسيونيل صافي بالحضور. Tu as gagné quelque chose et c'est formidable, c'est génial pour l'activité. تعلمتيه فابور وبيتيت ميم تخلصتي عليه باش تنفع. هنا شنو غتخسر وانت غتوصل لوبجيكتيف؟ بدات موان دو لوازير، غتفرج كاع المسلسلات الافلام ماتشات الكره داكوغ. شحال من عقل كان دي زامي كيقولوا لي ما تجيش تمشي معاك كلاسيكو وكيدوزو دي فوا كيبحثوا واحد الميساج وصلني شفتو كاع الفلوس. كنعرف لما غيجي واحد النهار وقت ما بغيت نشوفو في البيرنابيو ولا كاب نو غادي نمشي نشوفو. Moins d'argent, l'argent investi, moins de temps en famille. Peut-être que tu peux gagner les services. Mais des fois, quand on a des choses avancées, il y a une équipe qui a de confiance, parce que je suis très malin. Et temporairement, certains amis, tu vas t'éloigner des amis. Généralement, les grands leaders ont clé l'activité ou même la famille proche d'eux, les amis proches d'eux. Généralement. Donc il faut être prêt à ça. Et هذه هي اهم سؤال بالنسبه ليا، شنو غتخسر وانت ما وصلتيش للوبجيكتيف ديالك؟ يعني ما توصلتي ما تصفرتي وانت بدات تخاف ديبيليتي ديك الناس اللي غيبداو يقول لك شتي مزيان ما تسمعش الناس اللي كان كيولي الناس 2.0 اللي كان ليبرتي فينونسيير ايموسيونيل داك لو طون انفيستي لا كونفيونس في راسك تقدر تقاس. هنا علاش هذيك كنشوفها ان بوستر ولا اتور، هذه كتخليك هنا فين كيبان المعدن الصح ديال الواحد، تقول لي والله ما بقات فيا غنتسمر على دري وما غنمشي حتى غنوصل، ولا رحمه الله ما كنبقاش نجاوب. اي دونك ملي كنسول هاد لي كات كيسيون كنقول لواحد اسكو تي مازال اوبجيكتيف تقول لي تنبدا نربي عليك بدا هذاك السيد ولا هذاك السيد. لان شنو نقول لكم بصراحه في لي 2 3 بروميير موا وانت جديد في لاكتيفيتي سي تو ابوندون تو مون سون يمكن ابوندوني مزيان انك كثير abandonné دغيا وهنينا. مي خاطر تباسي دوك لي 3 6 mois الاولين و tu es toujours là و كدير دي زاكسيون ماشي
فريمون بصح كنا كنت كنولي باغي تنجح كتولي كتعرف بزاف ديال المناجر كل واحد كيسوفي لك كيبغي يعطيك شي حاجه وكيتلقى كاين الشر ما كاينش جينا واحد الغالي اونكور كيبين لنا ان اون لا شانس ديتر في هاد لا سوسيتي ليدر في الاندستري ديال النيتورك ماركتينغ شفنا اونكور بحال لافونير قدامنا لي زاني كي فون فونير كاين واحد الشهره واحد الموجه واحد يعني يفون بروفيتي سو لي شيف ديال لي ماروكان كيصاحبوا السميه ديال لي شيف اي ça veut dire que le marché a des idées qui veulent. On va dire qu'il veut. Mais imaginez, vous êtes là, vous faites les actions qu'il faut faire, même avec un peu de douleur, même des fois c'est difficile, même des fois, je vais quand même expliquer l'action, rien dire. Je vais quand même expliquer chez présentation, chez événement. C'est là où tu as besoin de faire des événements. Et, tu connais une part de marché. 2020, tout bien. شي واحد كيهضر لي وراه الاولين هما اللي نو راكم شفتوا اللي كاين دي جون جاو من مورانا اي زون في شنو باسكو اي سون في لاكسيون صح اي ايماجيني المارشي كي غيولي في 2021 حيت بس الناس كيما قلت لكم جداد اللي ما فشلوش فين كيفشلوا 90% داروا الخطوه الواحده بس كيفشلوا وتشوف في لاكسيون alors اللي كيفشلوا في لاكسيون détachement émotionnellement du résultat, aussi l'action ou tu vas acquérir beaucoup de choses. Et elle on s'imagine au 2030 ou 40, parce que tu as la décision, merci les voilà, alors vraiment, elle a de belles années devant nous, l'RST FEA, je n'ai rien. Ah, ça, merci.